كما قلت لكم خاوتي، قلت لكم لازم بلان سبيسيفيك، لازم ليفر فير كتاب الاخضر كما تاع قدافي سبيسيال للجاليه الجزائريه المتواجده في الخارج، بالاخص لي كومبيتونس étrangères وبالاخص لي كومبيتونس étrangères doublées d'entrepreneuriat، c'est-à-dire اللي تجيب لك un savoir-faire. Parce que imaginez-vous, la connaissance technique d'un métier donné ou d'un savoir-faire donné, plus son appartenance جزائر, plus il a entrepris, c'est-à-dire يخدم ويدخل ويلقى بلاصتو عند القور، عنده كارني دادريس وعنده دي كليون وعنده لي لوفيي كاع كيفاش توصل دو بوان ا بوان بي. هذا الانسان هذايا يبيز دو لور، لازم لك دير له ان بلان سور 10 ans او موا، قل تحفيزات على 10 سنين. 10 سنين ما قلنا لكمش تسلفوا لهم الملايير كما درتوا في البلاد مع ارباب الاعلام تاع الاعمال تاع اف سي او، حداد وجماعه والدراهم اللي داهم ربراب واللي داهم على ليبوك. ما قلنا لكمش هذا الشيء، مي او موا دي غارونتي. قال جيب دراهمك، واش نعاونوك؟ حنا نعاونوك بالفونسي، صديق الفونسي تديه ب 1 اورو سامبوليك كما داتو بعض الشركات التركيه وبعض الاماراتيين، تديه بال 1 اورو سوا. على ما نديروش هذا الشيء الجزائري؟ هما قال الجيريا داه، ماشي اماراتي ولا داكوغ، ماشي باول البعير داه ولا تركي قردش داه موسطاج. هما جزائري في جزائري، عمار وقويدر ويحيى يجي تاع 1 اورو سامبوليك الفونسي اكسي رابيد زون فرانش ديدي لهاد الناس، ماشي ديدي 100%. لازم دوطخ سوسيتي الجيريان دي ميكرو انتربريز الجيريان يكونوا ميلونج، c'est-à-dire 50-50، une zone وين يجيو الناس من الدياسبورا يزونتربرين ويحتكوا بهم ويسوتريتيو معاهم الناس جزائريين 100%، c'est-à-dire شركه دو يعني كما يقول لكم ديريجون ربوب راس المال كلش الجيريان 100%، باش نجيبوا ونعطيوها لو سافوار فير ا نوتر يعني اوز الجيريان تاعنا اللي راهم في البلاد. سا مارش. ونعطيو لهم تحفيزات ماليه، c'est-à-dire des exonérations de charges à condition d'embauche, l'importation تاع les machines outils والاشياء من هذا القبيل، لا ماتيير بروميير اللي ما عندناش حنا مثلا نيتو، دير له ان كولوار دواني لهاد الناس هذوما ويجيو اسمو مولا. نقدر نقول لك يجي تسمح له اون غروند بارتي 50% t'as les bénéfices يقعدوا في الجزائر réinvestis، d'accord, à condition qu'il les réinvestisse، و 50% تسمح له يديهم. هذيك لو فات اللي يدي 50% يستراح، يقول لك كو ميم خرجت اون بارتي، راني خرجت اون بارتي، داكور. ونزيدوا له هذيك 50% اللي حب يديها يقدر يديها قانونيا، اذا ما حبش يديها اذا يعاود يغير لا ريانجكت، نزيدوا له عام ديكزونيراسيون دو شارج tous les ans. C'est-à-dire يقدر يخدم toute une carrière exonérée de charges à condition d'embauche en fonction de l'investissement et de la taille de l'entreprise. قال embaucher راجي خلصهم مليح، ما تعطيلهمش 18. هذه هما لي كونديسيون. جيب لنا سافوار فير، تجيب ماشينات انت شري، انت يعني فوالا نديروا لك حنا كولوار، حنا كجزائر قانون جزائري ندير لك كولوار تاع لامبور بس à condition l'export، c'est-à-dire لو كارني دادريس لي كليون اللي كانوا يخدموا معك في الخارج تنتج هنا اوسي وتبيع لهم، ماشي تنتج لنا غير حنا المارشي ناسيونال. حنا اون فو اتر ان بيي اكسبورتاتور بلو تار. Ça marche, c'est-à-dire كاين دي لوفيي ما رانيش ايكونوميست دو باز، بصح كاين دي لوفيي، كاين ناس يقدروا يزيدوا في لي كومونتير، جو لي انفيت ا لو فير، يزيدوا كلكو روتوش، مي جو سوي بيرسوادي نديروا ان كولوار فير كيما داروه الاتراك تركي باش لو ميراكل تورك. انا نهضروا على لي تورك وطلعوا اردوغان، ماشي اردوغان كي جا الاتراك اللي كانوا بالاخص في المانيا، سورتو في المانيا كانوا كاينين دي تورك عندهم دي سوسيتي. هاد لي تورك عندهم دي سوسيتي في المانيا كانوا يسوتريتيو بور لو دومين اوتوموبيل، لا ميتالورجي ومنا الباتيمون اي تو. اردوغان دار لهم كولوار فير، جاو داروا هذوك لي سوسيتي تاعهم في الترك. pendant un moment donné ولاو عندهم double entreprise, c'est-à-dire une entreprise en Allemagne, une entreprise en Turquie, tellement le gain ou la main d'œuvre elle est moins chère ou les exonérations de charges, à un moment donné déplaçaو كاع هذيك l'activité في الترك. حتى le gouvernement allemand في هذاك الوقت قبل ميركل كي كان اسمه نسيت اسمه، جا حلل الترك قال له يا ودي راكم استنزفتوا لنا كاع لي زونتربريز تورك
ولا لي زالمون دوريجين ترك عندكم حتى قال البروبوزال الترك تعهدات تجاريه بريفيليجي مع الترك باسكو ولا يشوف لي زونتربرونور ترك يروحوا اون ماس. لو ميراكل اللي نهضروا عليه الشينوا، لا شين كيف لا شين، لي شينوا نو سافي ريان فير. كيفاش لحقوا يديروا لا ريترو انجينيري؟ ما عندهمش ايزافي ريان. يا 30 ans لا شين كان بيي كومونيست، نص فلاحين، لاندستري ما كاش، يعني ايزافي اون اندستري مينيموم، يعني مينيموم. كانوا كيما يقول لكم لا شين سيتي ان بيي ما كيما يقول لكم ما كاش هذا يخدم طياره، هذا يخدم السلاح، يخدم الاشياء هذوما. كيفاش ولا كيف كانوا عندهم جاليه كانت في الجابون، جاليه في الولايات المتحده كبيره جدا، الجاليه اللي كانت في الاخر جاو يقراو، تعلموا، دخلوا، انفيستاو في هذه البلدان. لا شين لو غادي ديغولي لو تابي فير، لو تابي روج بلوتو، داروا دي لوا سبيسيفيك باش ا مومون دوني هذه الجاليه تاعك تستعملها دون لو بون سونس وتولي اون فورس فيف بور لا كونستركسيون دو كالكو شوز دو بو دون لو فيتور. يخصك تلقى دي لوفي سا مارش. يا تبون ويا جراد، يا الرئيس تبون والوزير الاول جراد، ماشي غير نقعدوا في لي ديسكور ديماغوجيك هذوك ورواحوا البلاد تستحقكم. وي تروحوا البلاد تستحقكم، نكذبوا على نفوسنا. اسكو نكذبوا على نفوسنا؟ Expliquez-moi qu'est-ce qui vous motive le matin à démarrer votre voiture ou là de prendre les transports en commun باش تروح تخدم. Ou des fois tu fais un boulot qui ne spécialement ne te plaît pas à 100%. يعني راك تخدم هذيك الخدمه هذيك بالك صعيبه un peu plus, t'aimerais bien avoir une charge de travail moindre. C'est le salaire, tu vas me dire, parce que هذه الخدمه elle est mieux payée. وعلاه رانا نجروا على ولادنا، انا نجري ماشي على روحي، ما نخبيش عليكم ولا نجري على الجزائر، نكذب ما نكذبش، نسارعكم، راني نجري pour l'avenir de mes enfants. Si quelqu'un vient me prouve par A plus B يقول لي باللي فوالا تهبط للبلاد tu fais ça تجيب فاميلتك، انا شخصيا مي جو سوي با كونسيرني، قلت لكم كاين ناس دو هاي ليفل يعني فايقيني انا وين نبان دبانه قدامهم. بصح نحكي لكم على الناس ايماجينيفو ديجا موا ا مون نيفو جو مدي كيفاش نروح نسمح في داري، نسمح في رزقي هنا، نسمح في الكونت تاعي، خدمتي منا جو ديميسيون، نهبط للبلاد، ندي هذيك التشيبه هذيك، نكري اون سوسيتي كي ا رابور مع لاكتيفيتي تاعي ولا كي ا رابور مع مون اكتيفيتي كوميرسيال من قبل، نصدم هكذا في الحيط. الوغ كو بنادم 25 سنه تاع غربه ويفي اوتر شوز. نو وكونوا ريزونابل شويه. ولادي تغارونتي لي انا ولادي ما يضيعوش، تغارونتي لي نقدر نجيب لهم يعني لو ميم مود دو في و لو ميم سورتو لو ميم نيفو دو في و لو نيفو دو سكولاريتي اللي كاين في سويسرا. تغارونتي لي نتايا؟ اسكو تو مغارونتي سا؟ ها اسكو تو مغارونتي وليدي اوليو يجيب يعني لي ديبلوم سويس يولي يجيب دي ديبلوم الجيريا، الباك الجيريا وما يشبه؟ كيفاش اكسبليكوا لي يعني هاد لي لوفيي. لي لوفيي سون كومبلكس اي سامبل او ميم طون. داكور؟ لو كتبني لي حاجه سوليد افيك دي غارونتي صحاح نجي انا شخصيا نجي. وايماجينيفو الوغ لي جون انا نعرف شخصيا جزائريين عند سي دي مليونير هنا، تدخل اسمح فيه كلش وهبط وجيب دراهمك وحط لي اونغاج دي مليون، اونغاج تي كليون، اونغاج الخدمه اللي بنيتها بوندون 20 طون تاع خدمه دون طون اونتربريز، اسمح فيه كلش وهبط تصنع في البلاد. لا خوتي، فو اتر ريزونابل، سا مارش. السلام عليكم و تري بيانتو ان شاء الله.